السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نحضر معكم الحلوة ديال دواز اتاي، الحلوة البيضات، كيقولوا لها الحلوة المشطه. المهم عندنا هنايا ثلاثة ديال البيضات، كاس ديال الزيت، كاس السكر، جوج معالق كبار ديال الكاكاو مر، واحد الخميره ديال 20 غرام، وواحد la vanille، وها المشطه اللي غنستعملو يعني نعدلو بها الحلوة، تكون خصيصا عندك الحلوه، والطحين، طحين على حسب الخليط هي وما رفدت. نبداو بسم الله على بركة الله. البنات قبل ما نزيدو الطحين، كمية ديال الطحين اللي باقا غنقسموها. النص غنعملو له كاكاو مر والنص نخليوه ابيض. انا قسمتها البنات، عملت النص هنايا وخليت النص هنايا. المهم هاد النص هذا غنزيدو الكاكاو، وندخلوه فيه مزيان، وإلا بقى خفيف نزيدوه ديك الساعة شوية ديال الطحين. انا رجعت لكم البنات، ها العجينة ديالنا كيفاش جات. انا زدت عملت كاكاو مر من هاد كحلة، وبقات خصني نزيدها شوية د الطحين، زدتها غير شوية، وهذه زدتها الطحين حتى ولات بهذا الشكل هذا. المهم ما تعملوهاش قاصحة بزاف. دابا غادي نعملو كويرات صغارين، ندهنو يدنا بالزيت شوية، نعملو كويرات صغارين من هذا اللون هذا، ونفس الحجم نعملوهم عاود بويض العجينة بيضاء. نحاولوا نعملوهم نفس الحجم باش تجينا الحلوة قد قد. ونفس الشيء مع العجينة البيضاء. ننسى بالتكوير ونرجع لكم ان شاء الله يا ربي. نبداو البنات نشكلوا الحلوة ديالنا. كتهز وحده بيضة وحده كحلة، كتعملوا مهيده، كتعملوا مهيده في المشطه، كتكي عليها باش كتدي فورمه ديال الزواقه ديال المشطه، كتسميها هيدا. ديك الساعة زوله ما مشطه، كيفاش كتجي الشكل ديالو. كتجي في الشكل مزيون، حتى في المذاق مزيون. نفس لكم البنات، ها انا كملت الصينية ديالي، غندخلها دابا طيب ونكملوا العجينة اللي باقا. انا رجعت لكم البنات، ها الشكل النهائي ديال الحلوى كيفاش كتجي. نتمنى تعجبكم، وما تنسوناش يا اخوتي بلايك وبالاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.